السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عايزة أقول للناس اللي عندهم أنفلونزا، أو مثلا عايزين يضيعوا العدوى من البيت. طبعا أنا أول ما شغلت الفحم ولعته افتكرت بسرعة إن أنا أنزل لكم فيديو إن شاء الله إن هو مفيد ليكم. بصوا يا جماعة، عارفين اللبان ده، اللبان الدكر، طبعا موجود عند اي عطار او حتى في السوبر ماركت في قسم البهارات والحاجات ديت. اللبان دوت احنا بنجيبه، طبعا ليه فوائد كتير جدا. من ضمنها مثلا اننا بننقعه في ميه مثلا سخنه يومين 3، وبعدين نبدا ناخد منه لو احنا عندنا كحه او يعني حاجه على الصدر، بلغم او حاجه زي كده، هو بيعالجها. وطبعا له استخدامات كتير جدا. مش هقدر ان انا اتكلم عن كل الفوائد بتاعته، بس في فايده جميله جدا. بما ان انا الفتره اللي فاتت ديت كان عندي انفلونزا، وبعدين اتعادوا مني البنات. حتى انا خايفه بقى ان جوزي كمان يتعدي، فقلت بسرعه يعني اعقم الجو. ازاي بقى؟ احنا ولعنا الفحم بالشكل ده، هنحط عليه اللبان كده. طبعا هي ريحته قوية، ريحته قوية جدا يعني. بس معلش، عشان نعقم المكان. احنا بنعقم المكان، هو ما بيمنعش ال يعني ما بيمنعش الفيروس او التعب، بس على الاقل بيمنع ان العدوى تنتشر. بصوا انا طبعا كل ما بتسيح الكمية اللي قدامي ديت، شايفين الدخان بتاعه طبعا كتير جدا. بخليه لحد ما يعبي الغرفة تماما. ببعد طبعا عن الغرفة الفترة ديت لحد ما يعني ساعة كده، ساعتين، وبعدين افتح الشبابيك اهويها. مفيد جدا، جربوه. اللبان الدكر معروف، هو مش يعني مش غالي، حاجة رخيصة، وفي نفس الوقت فوائدها كتيرة كتيرة جدا يعني. اللي هو اللبان العربي، يعني احنا عندنا في مصر بنقول عليه اللبان الدكر، في دول الخليج اللي هو اللبان العربي. اهو اوريكم شكله من قريب كمان مرة، اللي هو شكل المستكة يا جماعة، اللي شكل المستكة كده. بس اللبان، اي عطار في الدنيا تقولي له لبان خلاص بيتعرف. طبعا ان شاء الله نعمل حلقات تانية عن فوائد اللبان. كمان في خلطة حلوة للتخسيس، او ان هي بتحفز على حرق الدهون. برضو هبقى انزلها لكم في فيديو مستقل. ان شاء الله ربنا يعافينا ويبعد عنكم كل شر يا رب، يعني ما تشوفوش حاجة وحشة بإذن الله. اعملوا الطريقة ديت، وان شاء الله اللي عندهم مثلا انفلونزا ربنا يشفيكم. ان شاء الله مش هتتنقل لحد طول ما انتوا عاملين الخلطة دي في البيت. اشوفكم في فيديو جديد، والجاي احلى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.